بدل السولية الأهلي على عتب حسم التعاقد مع صفقة نارية. تطورات مفاجئة بشأن انتقال نجم الزمالك إلى الأهلي. ولكن قبل بداية الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم أخبار الأهلي فور نزولها. ونبدأ الفيديو بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اقتربت إدارة النادي الأهلي برئاسة محمود الخطيب من حسم التعاقد مع صفقة مميزة جديدة خلال فترة الانتقالات الصيفية المقبلة هذا الموسم من أجل تدعيم صفوف الفريق في الفترة القادمة. ووفقا لما كشفه موقع ليفوت 225 في تغريدة عبر حسابه الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي تويتر، أن إدارة النادي الأهلي تدرس التعاقد مع زنوغرانا محمد لاعب خط وسط فريق أسك موميوزا في الفترة الماضية. وأشار الموقع أن النجم الشاب قد أدهش الجميع بأدائه المميز في الفترة الأخيرة مع ناديه، كما أنه ساهم في تتويجهم ببطولة الدوري المحلي في الموسم الماضي. كما أتم الموقع ليفواري أن اللاعب الشاب من المتوقع أن يصل إلى مصر في الموسم المقبل من أجل الانضمام إلى صفوف النادي الأهلي بشكل رسمي لتعزيز مركز خط الوسط الفريق بعد تراجع مستوى الثنائي ألوديانغ. تطورات مفاجئة بشأن انتقال نجم الزمالك إلى الأهلي. أن سيف جعفر نجم الفريق الأول لكرة القدم بنادي الزمالك بات على عتاب الانتقال إلى النادي الأهلي خلال فترة الانتقالات الصيفية. وأشار عبد العال في تصريحات لبرنامج البريمو مع الإعلامي محمد فاروق عبر قناة تن سيف فاروق جعفر سينتهي تعاقده مع نادي الزمالك بنهاية الموسم الجاري، ولم يفاوضه أي من أعضاء مجلس إدارة النادي الأبيض حول تجديد تعاقده، ولذلك أؤكد أن اللاعب بات قريبا من الانتقال للنادي الأهلي في صفقة مدوية. ثم أوضح سيف فاروق جعفر لن يكون اللاعب الأخير القريب من الانتقال إلى الأهلي، بل أن هناك بعض اللاعبين الآخرين سيسيرون على نفس النهج وعلى رأسهم يوسف أسامة نبيه.